رواية أخرى: روى أحمد بن أبي طاهر بسند معتبر في كتابه تاريخ بغداد، كما نجده في شرح النهج لابن أبي الحديد في الجزء 12 الصفحة 20، أن عمر قال لابن عباس: كيف خلفت ابن عمك؟ قال: فظننته يعني عبد الله بن جعفر. عبد الله بن جعفر الطيار عليه السلام أيضا هو ابن عم ابن عباس. فيقول ابن عباس: لما سألني عمر كيف خلفت ابن عمك، يعني كيف تركت ابن عمك، فظننته يعني عبد الله بن جعفر. قال: فقلت خلفته مع أترابه، مع أقرانه، كان موجود. قال: لم أعني ذلك، ما عنيت هذا الشخص ابن عمك هذا، عنيت شخصا آخر، إنما عنيت عظيمكم أهل البيت، يعني عليا صلوات الله عليه، عظيم أهل البيت. قال: قلت خلفته يمتح بالغرب وهو يقرأ القرآن. خلفته يمتح بالغرب وهو يقرأ القرآن. الغرب يعني يمتح بالغرب يعني يستسقي بالدال من الآبار وما أشبه، وهو يقرأ القرآن. كان علي صلوات الله عليه على هذه الحال لما خلفه ابن عباس أو تركه ابن عباس. قال عمر: يا عبد الله، يعني يا عبد الله ابن عباس، عليك دماء البدن إن كتمتنيها، عليك دماء الأضحية إذا كتمتني هذا الأمر الذي سأسألك عنه الآن. هل بقي في نفسه شيء من أمر الخلافة؟ هل ما زال عظيمكم أهل البيت علي، هل ما زال يعتقد بأنه الأحق بالخلافة منا ويهاجمنا بكلامه ويشتكي منا بأننا أخذنا منه هذا الحق بغيا وحسدا وظلما؟ قال: قلت: نعم. قال: أيزعم أن رسول الله نص عليه؟ قال: قلت: وأزيدك فوق هذا أيضا، سألت أبي عما يدعي فقال صدق. سألت أبي العباس بن عبد المطلب عما يدعيه علي من أن رسول الله نص عليه بالخلافة، فقال أبي: صدق علي، هو المنصوص عليه بالخلافة. فقال عمر: كان من رسول الله في أمره ذرو من قول لا يثبت حجة. يقول بالفعل رسول الله كان في مسألة خلافة علي بن أبي طالب واستخلاف علي بن أبي طالب عنده ذرو من قول، يعني بعض الثناء على علي بن أبي طالب، لكن هذا الثناء لا يثبت حجة، لا يثبت حجة علينا في أن رسول الله أراد استخلافه فعليا. لا يثبت حجة ولا يقطع عذرا، يعني لا يكون قد قطع عذر المعتذرين باستبعاد علي عن الخلافة وتقمصها دونه. ولقد كان يربع في أمره وقتا ما. يربع يعني يرفع الحجر ويقيس صلابته. فمقصود عمر من كلامه أن رسول الله كان يربع في أمر علي واستخلاف علي، أنه كان رسول الله متردد في الأمر، فكان يقيس القضية، كان يختبر يشوف هل الأمة تقبل بعلي أم لا تقبل، هل علي صالح للخلافة أم لا. هو كانت عنده هذه الرغبة أن يجعل عليا هو الخليفة، لكن كان
يحاول أن يشوف يعني ردة فعل الأمة، لذلك كان يوصي إليه، كان يوصي به، كان يمتدحه كثيرا، يذكر فضائله، يقول كذا وكذا، من كنت مولاه فعلي مولاه إلى آخره. لكن ما كانت هذه الأقوال تامة المفهوم، يعني يتم مفهومها في أن عليا هو المستخلف لا غير. يعني لم يوجب رسول الله هذا الأمر، لم يوجبه وجوبا حتميا. كان من رسول الله في أمره ذرو من قول لا يثبت حجة ولا يقطع عذرا، ولقد كان يربع في أمره وقتا ما، ولقد أراد في مرضه أن يصرح باسمه فمنعته من ذلك إشفاقا وحيطة على الإسلام. تصريح خطير من عمر بن الخطاب. يقول رسول الله في مرضه لما قال ايتوني بدوات وكتف أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعدي أبدا وأعين عليكم الخليفة، أراد أن يصرح باسم علي. يعني هذه المرة رسول الله بعد انساق لهواه في استخلاف علي والعياذ بالله، كان عنده هوى في علي، محبة زائدة لعلي بن أبي طالب، وهذا ما كان فيه مصلحة للإسلام والمسلمين. فأنا منعته عن ذلك إشفاقا وحيطة على الإسلام. أشفقت على الإسلام، أنا أعرف بمصلحة الإسلام والمسلمين من رسول الله وألف مثل رسول الله والعياذ بالله. هكذا يجعل عمر نفسه وصيا على رسول الله، يصحح له أخطاءه، يعدل له سلوكه. ولقد أراد في مرضه أن يصرح باسمه فمنعته من ذلك إشفاقا وحيطة على الإسلام ورب هذه البنية، يقصد الكعبة، هذا البناء، لا تجتمع عليه قريش أبدا. لا يمكن أن تجتمع على علي بن أبي طالب. لماذا؟ كما شرح في أحاديثه الأخرى، لأنه قد وترها بينه وبين قريش والعرب ثارات. فعلم رسول الله أني علمت ما في نفسه فأمسك. علم رسول الله أني علمت ما في نفسه من أنه يريد في مرضه هذا أن ينص على علي في الكتاب، فأمسك، تراجع لما رأى أن عمر بن الخطاب لا يرضى بأن عليا خليفة وأنه ليس من مصلحتنا أن يكون علي خليفة، فرسول الله أمسك عن الأمر وتراجع عن الأمر. هكذا يبرر عمر جريمته في صد رسول الله صلى الله عليه وآله عن كتابة الكتاب في مرضه، حينما اتهمه بالهجر والهذيان، فقال إن الرجل ليهجر. كما قلنا آنفا، ليس شأننا أن نرد على ذرائع عمر التي يسوقها لتبرير جرائمه. ما يهمنا في هذا المقام هو ما ورد في هذه النصوص المعتبرة عند أهل الخلاف، التي يصرح فيها عمر بأن رسول الله أراد عليا خليفة من بعده، لكنه وقريش منعوا رسول الله من ذلك، وجحدوا وعصوا هذا الأمر، واستبعدوا عليا صلوات الله عليه عن الخلافة، وتقمصوها دونه لهذه الذرائع التي ذكروها، إشفاقا وحيطة على الإسلام، لأن قريشا لا تجتمع على علي، إلى غير ذلك من الحجج الواهية. تتمة الكلام في هذا المبحث نرجئها إن شاء الله تعالى إلى الحلقة المقبلة.